باء راء كاف ألف نون. لمن المرابع في تريفة تهتف خضر كأن حقولهن الأحرف. الباء باب البرتقال تحية، فامشوا على درب السلامة أوقفوا. ولقد شجا قلبي هديل حمامة في فنن تنوح وتهتف بجمال زلزل في حماه مغارة وعلى مفاتن نبعها لا أحلف. والراء ري للظماء برشفة لا أنثني عنها ولا أتخلف. والكاف كف ترتدي حناءها شمس العشي لا بكف أمي تعرف. هذه الكروم كريمة وخلالنا حسن الحديث وفي التآلف ألطف. ألف الشموخ ألف ألف الشموخ وللشموخ ونعتلي ألف الشموخ ونعتلي نحو السماء منا على هذا الجواد الأشرف. بلغت مشاعرنا مداها رقة ما ليس يبلغه الفؤاد المرهف. فالورد فينا ليس يذبل خده للعاشقين من المحاسن يقطف. ألف البداية في الكلام بأسره نحن البداية والنهاية موقف. النون نوار نشيد نادر ونديمنا يسقي الندى يتلطف. نور ينادي في المآذن دعوة روح المناجي سلسبيلا يرشف. سل واديا عبد الرحمن سل واديا ينبئك عن لقلاقه فيعانق الدفل وماء يألف. ما طاق هجرته بعيدا في المدى واللقلقات على المآذن تعزف. وصفوا مقامات الجمال بأسرها لكنهم في وصفها ما أنصفوا. أما الدواخل تحتها زيد أما الدواخل لا يعي أغوارها إلا فتى لذوي البصائر أعرف. شكرا. لما تحتضر الأرض حين تجف العين أمام لا مبالاة الشتاء يتشح الجوز بوشاح الحزن يغدو التراب كفنا أحمرا قانيا ما الذي يحدث لأرضنا. لما يجعل العصفور من هجرته مصدر رزقه ومسكنه تنطفئ تغريداته إلى حد لا يطاق فمما يعاني كوكبنا. حين يزحف الرمل في هروبه العنيد وينجلي التراب أمام همسات الزعتر ما الذي يحدث لأرضنا. حينما ينشق أديم التراب ويدمى نسبه كجرح متمرد لجسد أنهكه التعب ما الذي يتبقى من أرضنا. لما ينفث الأثير ناره فوق رؤوس مصممة على أن تبقى عيونها مسذلة من الذي يفكر في حياتنا. لما تحتضر الأرض كامدة في دوراتها متعبة تحت أفعال رديئة ما مآل وجودنا. شكرا على هذه القصيدة الروحانية بعنوان سبحان الله، وهي قصيدة زجالية. هذا ربي يرزق الطير فوكارو ويعز أمة النمل فغارو، تا
يا ما تخمم ما تبني وتهدم، ما عندك ما تعرف صراره. شحال من واحد يفتخر بعوده وهو راكب على حماره، ناس تتكلم بكلام المحبة والسلام وهو مخاصم مع جاره. شي يشم القرفة ويستحلى ريحته، وشي عجباته ريحة دواره. لقبر شبر لقبر شبر لكل واحد فينا يا سيادي، حتى واحد ما يدي معاه داره. ساعتك مكتوبة في لوح منقوش، كل واحد فينا عنده نهاره. لقبر الشبر مسطر بقياس اليد، لقبر الشبر مسطر بقياس اليد، حتى واحد ما يختار عباره. شحال قدك ما تعرف يا بنادم، شحال قدك ما تعرف بنادم، هو بحال الواد غارق غواره. شحال قدك ما تحسب بيديك وتقلب على الحق بين زراره. ربي عالم، ربي عالم بكل صغيرة وكبيرة، العلماء كاملين في خلقه حاره. يرزق الطير الهايم في عشاشها ويقبل من تايب اعذاره. يا خلق الكون، يا خلق الكون، يا رحمن يا منان، سعدات اللي عرف مقداره. انا جيت كتايب، انا جيت كتايب، ساجد دليل ما كان ضوي ضويني غير نواره. وشكرا. قصيدة بعنوان الفجيعة، مهداة لروح الطاهرة معمر بختاوي رحمه الله. جات الفجيعة، جات اليوم، جات الفجيعة، جات اليوم، دمعة العين القلب حزان، الصبر فينا يتكبد، الصبر فينا يتكبد. يا صديقي وصديق خويا، يا صديقي وصديق خويا، هو صد البارح انت ودعت اليوم، هو صد البارح انت ودعت اليوم. صاحت الوقت ما بين الايام، هي مزمة في كتاب، هي مزمة في كتاب، لا لسالك انا مشيت. انت لظلامك ضويت وقنديلك وراك روام، الحق ما جا ما صفينا يتفادى. دنيا وغدر الساعة، محال تكون انت، محال تكون انت، نكون انا في عزاها. الله الله الله، صورة في الدهان، امن شبيهك محال، امن شبيهك محال. جات الفجيعة، جات اليوم، من السما نادات، خي صد البارح، خي صد البارح، انت ودعت اليوم. ليك بصمة وتاريخ، شهادة في حق الموت، شهادة في حق الموت، ليك صلات وبكات. حي حي انت مازال حي، فقلوبنا مازال حي، مازال قال وشكون قال. يا ولد ارضي، يا ولد ارضي وبلادي، كان جورة والعز بك يتباهى، كان جورة والعز بك يتباهى. روح طاهرة، روح طهرة، ناس هزة كفوفها للسماء، ناس هزة كفوفها للسماء، ليك الرحمة وعليك الرحمة يا صديق الحومة. يا باب الخير سافرت في أمان، من وجودك انتحي، ليك نظرة من قلوب صافية. جات الفجيعة، جات اليوم، احنا ما بدلنا، ما بدلنا من وقتها سعة، تحيا فيك وتموت فيك سمية. سبحان الله سبحان الله، انت رضيع من ام الصبيان، ما كفتنا دمعه، ما كفتنا دمعه وكلم في حقك. تربه تربه من قبرك غرسه، تربه من قبرك غرسه، ليها ضل من سعد انت لا تشقى. خلفت الدنيا وراك، الصبر من وختو علينا، كلمه في اللسان، لروحك الرحمه والسلام، لروحك الرحمه والسلام، من العشره فراق. خي صد البارح انت ودعت اليوم، علينا علينا ما تصابينا، وكلها قدر الله، وكلها قدر الله، ليك الرحمة والمغفرة، وقبرك روضة من رياض الجنة. يا صديقي وصديق خويا، يا صديقي وصديق خويا، والسلام عليكم. أسميتها مديح العشق، كتبتها يوم 19 مارس 2022. سأبدأ. ليس بيننا فارق في العمر، لست أكبر منك ولا أنت أكبر مني، فالعشق لا يقاس بالأيام والسنوات. خلقنا في نفس اليوم، يوم تلاقت النظرات، وفي نفس اليوم أهديتك قارورة عطر وقصائد تملأ بياض الصفحات، أهديتني بسمة تغني عن آلاف الكلمات.
ليس مهما أن تكون البشرة سمراء أو بيضاء، مهم جدا أن لا تتغضن من توق ومن ألم، ليس مهما أن تكون العينان بنيتان، مهم جدا أن لا تبكي لك عين من ورم أو سقم. قلت ويداي تطوقها سأبني لك بيتا فوق التل، ما أجمل أن نأوي إلى بيت يعصمنا، بيت بسيط من قش وطين، سأحفر أخدودا يجلب الماء. قالت ويداها تطوقني سأكون لأجلك بستانا ينبت أشجارا تحرس العاشقين، سأشاطرك شهوة الأسئلة ومقت النياشين، سأكون لأجلك عيونا تجري وأبقى لأجلك طول العمر في ريعان الضوء والياسمين، فأنا أعلم أنك أول من أحب سواد عيوني بعد أن مكثت طويلا في حصون العتيدة، وأنشدتني قافية مطلعها عشت غريبا سمائي بلا نجم، وكنت نجمتي الوحيدة، انتشيت بأول بيت وأهملت متن القصيدة، سأكون لأجلك كل هذا السهل الممتد من النهر إلى البحر، فعدني ألا تكتب أي قصيد لامرأة غيري في الكون.